الله وبركاته. إخواني المغاربة، شفت الاحتجاجات اللي وقعت في المغرب، جاوني الدموع. علاش بكاتنا هاد الحكومة؟ بكات الشباب والشياب. كنبكي على البلاد ديالي، ضربت عليها القرطاس في الصحراء المغربية وحررنا الصحراء بكل شجاعة وقوة، وهي شعلت في الشارع المغربي اللي ضحكوا فينا الجزائر، ضحكوا فينا الحكومة الجزائرية وضحكوا فينا التراب الوطني. ها حكومتك خنوش، ها حكومتك السي وهبي، ها الحكومة اللي كنا كنغوتو قدام العسكريين قدام المحاربين، طحنا بالغالي والنفيس. شفت الشارع المغربي شعل من طنجة للكويرة، ما بغيتش، جاوني الدموع وربي شاهد عليا. ما بغيتش الشارع المغربي يشعل. كنا كنعيش في الامن والاستقرار حتى غنولي بحال بعض الدول.